الشيخ عبد الرحيم زعق وقال اقفلوا الابواب كلها واقرأوا قرآن. بس زينب وعت قبل ما تسمع القصة ديت. اقفل النور واهدى شوية، وخليك عارف ان مش كل همس في الليل بيكون من الريح، اوقات بيكون من حاجة تانية، حاجة بتسمعك حتى لو انت ساكت. النهاردة هحكي لك قصة الكل بيحلف انها حصلت بجد في قلب الصعيد، قصة الجن الأخرس. عاوزك كده تحضر الطقوس اللي احنا متعودين عليها، علشان السهرة النهاردة جامدة نار. سماعتك وقهوتك واجهز علشان سهرتك. أنا هحكي لكم قصة مش بنشوفها في الأفلام ولا بنسمعها في الليالي الطويلة ولا الحواديت. لأ، دي قصة حقيقية ومتداولة بين أهل صعيد مصر لحد النهاردة. سمعتها من واحد اسمه الشيخ عبد الرحيم، معالج وإمام فاضل، كان عارف كل حاجة عن الحوادث ديت. كان بيحكيها زي ما هي بالتفاصيل اللي خلت أي حد يسمعها يقوم نص الليل يقرأ المعوذتين. القصة ديت حصلت في قرية من قرى محافظة سوهاج سنة 1985، في أيام الشتاء اللي البرد فيها بيقطع الحديد. الريف كان هادي، بس الليالي طويلة والناس بتخاف من الظلام أكتر من الليالي ديت. وكل ده علشان الجن الأخرس اللي قالوا إنه كان ساكن في الحمام بتاع البيت الكبير ده. البيت ده كان بتاع العمدة أحمد أبو النجيل، راجل كبير في السن، لابس الجلابية السوداء وعمته البيضة، وكان عنده هيبة زي الجبل. العمدة ده كان ابن عم الشيخ محمد اللي بعدين هيبقى بطل القصة. الشيخ محمد ده كان في الثلاثينات من عمره، متجوز من سنة وعنده بنت واحدة اسمها زينب. زينب كانت بنت 17 سنة، حلوة زي القمر، بشرتها سمرة وناعمة زي حرير النيل، وعيونها سودة وكبيرة بيحكوا فيها قصص الغرام. بس زينب كانت خجولة شويتين، مش بتحب تطلع بره البيت كتير، وبتقعد مع أمها في المطبخ أو في الدار الكبيرة بتساعد في الخياطة أو في طحن الرز. التمانينيات كانت أيام صعبة جدا، الدنيا مليانة مشاكل، والناس في الريف بتعتمد على الأرض والنيل. بس في الليالي الخوف من الجن كان أكبر من أي حاجة. القرية كانت صغيرة، بيوت من طين، شوارع ضيقة مليانة تراب أحمر، والنيل قريب، بس في الشتاء الريح بتجيب ريحة الوحل والموت. العمدة كان عنده دار كبيرة فيها حمام خارجي صغير مبني من الطوب اللبن، وفيه باب خشب قديم بيزيق كل ما يتقفل. الحمام ده كان بعيد شويتين عن البيت الرئيسي، في الجنينة الخلفية علشان الخصوصية، وكان الناس بتستخدمه بالليل بس وهم خايفين علشان الظلام. والستات كانوا بيروحوا يغسلوا هدومهم أو يتوضوا هناك. الحكاية بقى بدأت لما اتكرر كتير إن الحمام ده فيه ريحة غريبة زي ريحة المقابر القديمة، بس محدش كان بياخد باله. ليه بقى؟ لأن الريف كلنا عارفين إنه مليان خرافات. زينب كانت بتحب الحمام ده علشان فيه هدوء، وبتقعد هناك تفكر في حاجتها. في ال3 أسابيع اللي قبل الحادثة زينب بدأت تحس بحاجات غريبة. أول حاجة، كانت بتسمع صوت همس في الريح زي حد بينادي عليها باسمها، بس صوته خفيف زي صوت الريح اللي بتعدي من تحت الباب. مرة وهي بتغسل وشها سمعت خطوات تقيلة جوه الحمام زي حد ضخم بيتمشى، بس لما بصت مفيش حاجة. قالت لأمها اللي ضحكت وقالت لها يا بنتي مفيش حاجة، دي أكيد الريح، ما تخافيش. زينب كانت حاسة إن في حاجة مش طبيعية، عينيها بقت بتضيق في النوم وبتحلم بخيالات سودة بتتحرك في الظلام، وتعابين بتخرج من الجدران، وآيات بتشبه القرآن بس معكوسة ومقلوبة. الليلة اللي غيرت كل حاجة، الخميس 20 يناير 1985. البرد كان قاسي والسما مليانة غيوم سودة، والكلاب في القرية بتعوي زي المجانين.
العمدة كان قاعد في الدار الكبيرة مع الرجالة بيحكوا عن الزرع والضرايب اللي الدولة بتفرضها، والشيخ محمد كان خارج في النجع يجيب دواء لأمه المريضة. زينب كانت تعبانة من أول النهار، ساعدت أمها في الطبخ، وفي نص الليل قالت لها ياما أنا هروح أستحمى شوية، جسمي عرقان من الشغل الكتير. أمها هزت راسها وقالت لها خدي بالك يا بنتي، البرد بره قاسي، وخلي الباب مفتوح شوية. زينب لبست شالها الأسود، مسكت الصابونة القديمة وطلعت على الحمام. الطريق للحمام كان طويل شويتين، الجنينة مليانة نخل وأشجار، وورقها عمال يتحرك زي إيدين سودة في الظلام. زينب كانت بتمشي بسرعة، قلبها بيدق علشان سمعت صوت كلب قريب منها. وصلت للباب الخشب، دقت عليه 3 دقات زي العادة، علشان الخرافة اللي بتقول إن الجن بيحبوا الدقة. فتحت الباب، الريحة جاتها فجأة، ريحة عفنة والعياذ بالله زي لحم ميت. قالت لنفسها ده ريحة الوحل من النيل. ولعت اللمبة الصغيرة اللي هي الصخار، والبخار طلع من الأرض الباردة. خلعت هدومها، وقفت تحت الدش البسيط. المية باردة، بس كانت بتغني أغنية قديمة سمعتها من أمها. فجأة الغنى وقف في زورها، سمعت صوت مش ريح، صوت زي نفس تقيل من ورا الجدار. بصت يمين وشمال مفيش حاجة، بس اللمبة بدأت ترتعش والنور يطفي ويقيد يطفي ويقيد. زينب حست إن في حد بيبص عليها، عيون حمرة في الظلام، بس لما لفت وشها مفيش حد. قالت بصوت مهزوز مين ده؟ مين جوه؟ الصمت كان أتقل من البرد. بعدين جاتها ضربة في ظهرها زي إيد باردة زي التلج بس قوية، خلتها تقع على الأرض. صرخت ياما ياما وهي كل عضلة فيها بترتعش. الشيخ محمد كان راجع في اللحظة دي، سمعه من بعيد جرى زي المجنون ومعاه 2 من الرجالة. دخل الدار، الأم كانت بتصلي وقالت ده صوت زينب. الرجالة جريوا للحمام. محمد كسر الباب الخشب بكتفه، لقى زينب مرمية على الأرض عارية، جسمها أزرق من الباب، وعيونها مفتوحة بس فاضية زي الميتة، بس كانت بتتنفس، وبقها كان بيتحرك بس بتقول لغة غريبة، كلام مش عربي. محمد رفعها بإيده، غطاها بشال ودخلها جوه البيت. العمدة قام زي اللي اتلسع وزعق ايه اللي حصل لبنتي؟ انت اللي عملت كده؟ محمد زعق وقال له مش انا يا عمي، ده الجن الأخرس. القرية كلها صحيت، الناس اتجمعوا بره الدار، الستات بيعيطوا والرجالة بيقولوا ده اللي ساكن في الحمام من سنين. قالوا إنه أخرس مش بيتكلم، بس بيضرب ويأذي اللي بيدخل لوحده. الشيخ محمد كان عارف شوية في الرؤية والقرآن من جدوده، فقعد يقرأ على زينب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وقل هو الله أحد والمعوذتين وكم آية من القرآن. بس زينب كانت عمالة تتلوي زي التعبان، وبتطلع أصوات غريبة زي ضحكة صوت عجوز شرير بصوت مخنوق. العمدة بعت راجل على الشيخ الكبير في النجع اللي جنبه، الشيخ عبد الرحيم اللي كان مشهور برد الجن. الشيخ عبد الرحيم جه الصبح، عجوز طويل لابس جلباب أبيض وعصاية في إيده. دخل الدار، شاف زينب مربوطة على السرير علشان ما تأذيش نفسها، وعيونها حمرة وشعرها متشابك زي عش العنكبوت. الشيخ قعد قرا الفاتحة 7 مرات، وبعدين قال ده جن أخرس من الشياطين الصغار، ساكن في الحمام من أيام الجدود، لما بنوا الدار ديت فوق مقبرة قديمة للفراعنة. هو مش بيتكلم، بس بيحب الستات اللي بيغنوا علشان يدخل روحهم. الأيام اللي جاية كانت جحيم. زينب كانت بتنام في النهار وطول الليل صاحية بتصرخ وبتقول كلام غريب، أنا مش هسيبها، هي غنت لي، هي ملكي. صوتها مش صوتها، صوت راجل خشن أخرس بس بيطلع من حلقها زي الغرغرة. الأم بتعيط، بتقرأ قرآن طول اليوم، والعمدة بعت يجيب شيوخ من أسيوط. الشيخ عبد الرحيم كان بيجي كل يوم يقرأ آية الكرسي وكم آية من القرآن. وفي اليوم الثالث زينب هدت شوية، قالت يابا أنا شفت حاجة سودة زي ظل طويل مسكني من ظهري، وبعدين الدنيا قعدت تلف بيا. الشيخ قال ده خرج بس مش نهائي، الجن الأخرس بيرجع لو سمع صوت وغنى
أو ضحك في الليل. القرية هديت شوية، زينب رجعت لطبيعتها بس مش زي الأول. عيونها بقت خايفة ومش بتدخل الحمام لوحدها، وكل ليلة بتصحى تعيط. الشيخ محمد هد الحمام وبينا واحد جديد داخل الدار. الناس قالوا إن الجن خرج والبيت هدى. بس في الشتاء اللي بعد كده سنة 1986 حصلت حاجة غريبة. زينب وقتها كانت مخطوبة لابن عمها، وفي ليلة الفرح الصغيرة، الليالي اللي بيحتفلوا فيها قبل الزفاف يعني والكلام ده، الستات كانوا بيغنوا أغاني شعبية. وفجأة زينب وقفت وشها اصفر وقالت أنا سمعت الصوت ده تاني. الرجالة سكتوا والشيخ عبد الرحيم زعق وقال اقفلوا الابواب، اقرأوا قرآن بسرعة. بس زينب وقعت على الأرض، جسمها كله بيرتعش في بعضه، وطلع من بقها ريحة عفنة زي ريحة الصرف الصحي. الشيخ جرى يقرأ، بس المرة دي الصوت اللي طلع منها كان أقوى. هي ملكي مش هتتجوز حد. محمد شالها ووداها الغرفة اللي جوه وقال للعمدة يا عمي ده رجع، الجن الأخرس ما خرجش، هو كان مستني اللحظة دي. بعد الحكاية ديت ناس بيقولوا إن زينب اختفت من القرية في ليلة غريبة حصل فيها مطر شديد ورعد وبرق، والناس شافوها بتجري وسط الغيطان على ايديها ورجليها زي القطط. وفي اللي قال ان اهلها خدوها للقاهرة عند دكتور نفسي، بس محدش عارف الحقيقة. الشيخ محمد بقى بيحكي القصة ديت لأحفاده بكل تفاصيلها، وقال الجن الأخرس مش بيموت، هو بيستنى لو سمع صوت غنى في الليل. ولحد النهاردة في القرية ديت لسه الناس بتخاف تدخل الحمام لوحدها، خاصة في الشتاء وفي الليالي الباردة. أهم حاجة بس لو دخلت الحمام بالليل ما تغنيش، علشان الشياطين ليها ودان ويمكن تكون دلوقتي سامعة صوتك. تصبحوا على خير.